ما يضربون؟ اي واحد، واحد هنا يبان. اثنين، واحد ميت، اثنين، اثنين حيين. هلا هلا هلا، ولا اثنين كتلناهم ذولا. روح روح روح، مصور مصور. طبعا قبل يوم امس صار تعرض غير هذا التعرض، صار في منطقة الزورة، وكان من ضمنهم قيادي الداعش الارهابي انقتل بهاي المعركة، فرادوا انه يعيدون او انه يحاولون ينيلون من جهود اخذ الثار، يعني اخذ الثار بالضبط. وصارت العملية من اتجاه ثاني، حاول مباغته لكن اليقظة موجودة. تقريبا بدأ الهجوم من الساعة 5 صباحا واستمر تقريبا لحد 10. وطبعا دخلوا وحاولوا شفر مفخخ، هسه ذا كاميرتكم برا الساتر موجود هو حاليا ذا صورته. ودخلوا انتحاريين، طبعا كانوا اغلبهم اذا مو كلهم هم جنسيات، يعني جنسيات اجنبية. والحمد لله والشكر ان عاهد الشعب العراقي انه في هذا الساتر وبكل السواتر وكل القواطع الموجودة بها سرايا السلام انه هي صامده وتبشر بخير ومعنويات عالية، والمجاهدين الله شاهد، رغم طبعا شهداء وشهداء تضحية يعني هاي البلد وفخر، انه الفرحة وكل السرايا يعني مبتهجين بهذا النصر. يلا.